آه الحب يا سادة، يقول الشاعر: سلني عن الحب يا من ليس يعرفه. لكن هذا الصيني المسكين أجابه قائلا: الحب يعزف ما في القلوب ويصرف ما في الجيوب. فقد تعرض تشو وهو شاب صيني لموقف محرج جدا عندما أنفق كل مدخراته البالغة قيمتها 16,000 دولار لبناء حديقة رومانسية على جزيرة صغيرة بمقاطعة غواندونغ جنوبي الصين، سمها جزيرة الحب لحبيبته على أمل أن تصالحه وتقبل الزواج منه. لكن وبعد جهد ما يقارب عام تقريبا على تجهيز الحديقة وزراعة الزهور وأشجار الكرز والخوخ وأرجوحة تنتصف مسارا مرصوفا بالحجارة على شكل قلب، قالت له قاسية القلب: شكرا على إخلاصك ومشاعرك، وأتمنى أن تجد فتاة أفضل مني. وفوق هذا يا سادة، فإن قصاصة حبه الطائرة تلقفها محبون آخرون، حيث باتت جزيرة الحب واجهة سياحية ورمزا للإخلاص. ويا للقسوة، فقد استغلها البعض لعرض الزواج على صديقاتهم هناك. ونحن نقول: قلوبنا معك يا تشو.